ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ وحشتونا والله العظيم. والحلقة النهاردة حلقة مهمة جدا جدا، يا ريت تكمل الحلقة لحد الآخر. يلا نبدأ. أنا محمد صابر وده الهاند ستيشن. ثانية بتحول، أنا ميكانيكي مزيكا، بلاش تيجي عالسكة، أنا هجعل منك سكة. الحكاية بدأت في كولومبيا سنة 1999 لما اتنين طلاب 15 و 16 سنة، إريك وديلان، فتحوا النار على زميلهم في المدرسة وقتلوا 19 واحد واتصاب أكتر من 30. حادثة كانت كبيرة جدا، وده عجل قوات الشرطة إن هي تتدخل، وفعلا حصل اشتباكات ما بين الطرفين واتقتل ديلان وإريك. الناس بدأت تتساءل ازاي طالبين 15 و 16 سنة يعملوا جريمة بالحجم ده. بدأوا يدوروا ورا الطالبين دول او المتهمين دول، واكتشفوا ان هم كانوا من الناس اللي بتروح او بتتردد كتير على صالات الفيديو جيم او البلاي ستيشن. الوقت ده طلع المسؤول عن القضية وقال ان هم كانوا بيلعبوا. تصريح غريب جدا خلى الاعلام والرأي العام يتكلم. هل ممكن لعبة فعلا تكون سبب في قتل 19 بني ادم؟ عشان نبسطها لكم، الفيديو جيم بيتقسم لجزئين. الجزء الاولاني هو الاف بي اس، الفيرست بيرسون شوتر، وده بيكون اللاعب، والجزء الثاني بيكون البي تي، البيرسون تارجت، وده اللي انت بتقتله عشان تاخد سكور وبوينتات اعلى. وطبعا كل ما تقتل اكتر كل ما تاخد سكور اعلى. وهنا بيتعلم الاف بي اس انه ينشن كويس على البي تي عشان يجيب سكور اكبر، فينشن على اماكن مميته زي الراس والقلب، واحيانا بتبقى حاجه شبه الرمايه على اهداف متحركه واهداف ثابته. وهنا بتنمو شهوه الانتصار عند اللاعب اللي بيلعب الفيديو جيم او الشوتنج جيم دي، وتلاقيه بيلعب مره واثنين وثلاثه عشان يكسر رقمه الاولاني ويحقق سكور اعلى. ومع التقدم الرهيب في التكنولوجيا ومحاكاة الواقع، بدأت الألعاب دي تاخد شكل تاني، بقت شبه الحقيقة. وده بالظبط اللي بتستخدمه بعض الدول في تدريب العساكر بتاعتها في التدريبات العسكرية، بأن هما بيدخلوهم في أوضة شبه السيموليتور شوية، وبيقيسوا فيها سرعة رد الفعل للعساكر، بيدربوهم على الرماية سواء على أهداف برضو ثابتة أو متحرك، ويشوفوا هل هيبقى عنده كفاءة في الحرب ولا لا. وده معناه ان فعلا الادوات دي بتستخدم في تدريب العساكر على القتال في الحرب. ده اكيد خلى ناس كتير تدور ورا الموضوع، هل في هناك علاقة فعلا بالعنف والاتجاه للجريمة بالالعاب دي ولا لا. طيب نرجع لكلامنا تاني. وبحث عملته الوكالة الامريكية للصحة والخدمة الاجتماعية انهم جابوا 50 طفل وقسموهم لمجموعتين، 25 و25. ال 25 الاولانيين بدأوا يلعبوهم العاب فيديو كتير، العاب مصارعة وشوتنج جيم، ويفرجوهم على المصارعة، يفرجوهم على رياضات عنيفة زي الكاراتيه، الجودو. بينما المجموعة التانية كانوا بيفرجوهم على أفلام رومانسية وبيسمعوهم أغاني وبيعلموهم إزاي يلعبوا موسيقى. وبعد ال 30 يوم فضلوا يلاحظوا تصرفات ال 50 طفل دول سواء في البيت أو في المدرسة. كانت نسبة 35% من ال 25 اللي كانوا بيتفرجوا على المصارعة وبيلعبوا رياضات عنيفة إن هم فعلا بقوا أعنف ضد زمايلهم، في منهم 2 اتحولوا لمجلس تأديب في المدرسة. يعني حوالي النص، 25 طالب بدأ سلوكهم فعلا تتغير، وبدأ يظهر فيه سلوك جديد يتجه للعنف. اما ال 25 طالب التانيين فما لاحظوش تغيير في السلوك قوي، الحاجات بسيطة ممكن نعتبرها مشادات اطفال عادية. وطبعا ممكن نلاحظ نواتج الابحاث دي في الفرق بين الولاد والبنات في الاتجاه للعنف. هنلاقي ان البنات اقل عرضة للالعاب الشوتنج جيم والعاب الرماية والعاب العنف، فهتلاقيهم اقل في الاتجاه للعنف مع الاخذ طبعا بالعمل الجيني. بس مع تقدم التكنولوجيا ممكن يطلع لنا جيل جديد ويكون البنات فيه بتتجه للعنف زي الاستاذه ناديه الجندي. طبعا مع احترامي الكامل للاستاذه ناديه الجندي، انا بحبها اصلا جدا. ويجي دلوقتي السؤال الاهم، هل ممكن الالعاب دي تبقى مؤثره فعلا قوي كده؟ هل ممكن الالعاب دي تكون سبب في العنف والتنمر المنتشر بين الاطفال دلوقتي؟ هل ممكن فعلا الالعاب دي تكون سبب في العمليات الاجراميه والارهابيه؟ طب لو هي تاثيرها كبير قوي كده ليه ما بتتمنعش؟ احب اقول لك لا يا صديقي، بتتمنع. وهنلاقي ان في دول كتير جدا بتمنع تداول الالعاب دي جوه ارضها. هنلاقي لعبه زي بابجي ممنوعه من الصين والهند، وهنلاقي لعبه زي فورتنايت ممنوعه من الحكومه السودانيه والصينيه وباكستان، اللي الحكومه الصينيه بررت القرارات دي وقالت ان الالعاب دي بتنشر عنف وفيها صور للقتل والدم، وده شيء خارج عن القانون. وده خلى اداره لعبه زي فورتنايت تغير استراتيجيتها وتغير شكل اللعبه، بان لما
الشخص كان بيموت بدل ما ينزل دم احمر كان بيغيروا اللون ويخلوه الدم الاخضر واحيانا ازرق. ودول تانية زي المانيا اللي تعتبر اكبر دولة بتمنع العاب الشوتينج جيم والعاب العنف ب60 لعبة ممنوعة داخل الحدود الالمانية، ويجي بعديهم الامارات والسعودية. طيب يا جماعه، حادثه كولومبيا ما كانتش هي الوحيده. مش بس كده، طالب في 2014 في امريكا بيهزر مع زميله وبيلعب معاه زي مصارعه كده في الفصل، وفعلا بيعمل معاه حركه مصارعه، ولكن للاسف زميله بيفارق الحياه. تخيل ان لما جم بيحققوا مع الطالب ده وبيقولوا له انت قتلت زميلك، بدا انهار وقال ان هو ما كانش قصده انه يموته، انه كان بيجرب معاه حركة مصارعة لسه شايفها في التلفزيون. الموضوع فعلا مرعب، ولازم ناخد بالنا ان كل حاجة حوالينا بتأثر علينا سواء بالسلب او الايجاب على سلوكنا في الحياة. يا عم ابعد، يا عم ابعد. وده عم كوكو اللي قرفنا ومطلع، يعني حرام عليك بتبوظ كل الفيديوهات. ارميه ده يا جدعان ولا اعمل ايه؟ لو ارميه هاشتاج ارمي القطه. وفي حوار CNN مع الرئيس الامريكي دونالد ترامب قال ان الناس عليها انها تراجع اللي بتشوفه، وان العاب الفيديو جيم والافلام بقت اكتر عنفا، وده بيأثر على الاجيال الحاليه والاجيال اللي جايه. وقال ان المنتجين ومنفذين الالعاب دي لازم يراعوا الموضوع ده. بس العنف اصبح ماده خام للربح والبيع، وده ظهر في انتشار لعبه زي لعبه بابجي بالسرعه الرهيبه دي، وارباح الافلام زي افلام الاكشن، لان البني ادم بطبعه بيحب الاثاره، والحاجات دي مادة خام للإثارة والتشويق. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعل علامة الجرس وتشاركنا رأيك في الحلقة تحت في الكومنتس وهنرد عليك.